الواد الغلس في المدرسة رمى حاجات ولد على الأرض. فجأة المقلمة اللي كانت واقعة على الأرض طارت وخبطت الواد الغلس جامد في دماغه. الكل افتكر إن مارك هيتضرب علقة، وهو كمان كان مستعد. بس أول ما الواد الغلس حاول يضربه، مارك اتحرك على جنب وتفاداها. في اللحظة دي ولد تاني زقه، فلقى نفسه بيطفو في الهواء. العيال جريوا يمسكوه، بس كلهم اتغلبوا بسهولة. الحقيقة إن كل ده كان بسبب كلب شبح، بس مارك لسه ما كانش عارف. وهو ماشي جنب حيطة مرسوم عليها جرافيتي، اكتشف إن في حاجة غلط. هو كان راسم كلب ملون على الحيطة الليلة اللي فاتت، لكن دلوقتي الرسمة اختفت. فجأة الكلب الملون ظهر قدامه. مارك اتخض ولف يجري، بس الكلب جري وراه لحد البيت. مارك ما كانش عارف يستخبى فين وقاعد بيرتعش جنب سريره، بس الحظ إن الكلب ما كانش قصده شر، هو بس شاف مارك صاحبه. وأثناء ما كانوا بيتكلموا، مارك عرف إن الكلب هو اللي ساعده يضرب الواد الغلس. وبما إن الحيوانات الأليفة مش مسموح بيها في البيت، أول ما أبوه قرب الكلب اختفى وبقى شبح تاني. والأحلى من كده إنه ساعد مارك يخلص كل الواجب بتاعه في نفس الليلة. وتاني يوم الكلب صحاه في ميعاده وأداله سماعة بلوتوث حديثة عشان يقدروا يتكلموا في أي وقت. ولما راحوا المدرسة، الواد الغلس فاجئ الكل برقصة خلت البنت اللي مارك معجب بيها تبتسم. ده زعل مارك شوية، فالكلب عمله نيو لوك، ظبط له لبس شيك وجديد، وعدل له نظره، وغير له تسريحة شعره الغريبة، وكمان أداله ساعة جديدة وخلاه شكله ستايل على طول. بعدين طلع على المسرح وأبهر زمايله بموهبته، وفي الآخر رسم بورتريه للبنت اللي بيحبها وكسب قلبها